حبينا نشكر اللجنة المنظمة، فهمتني، للدورة هذه، ونشكر زاد اللجنة الجزائرية والشعب الجزائري. ونحب معناها ماهيش رمي الورود، راهو احنا في بلادنا، je me sens si bien، معناها كاني نلعب في تونس، معناها à l'aise، tranquille. On a visité deux régions، l'Alger، Oran، معناها حاضره les infrastructures، les terrains، معناها ال tartan وال gazon موجودين، زاد معناها l'organisation، زاد الامن، الحمايه، tout est là، tout est là. معناها انا حكيت لك، كان ثم حاجة inconvénient ولا حاجة on déclare، mais الحمد لله يا ربي on a trouvé tout un équilibre. جاي لنا باش تخدم على روحك، tu cherches la compétition et seulement que la compétition.